السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أود أن أقدم أحرى تحياتي للأمة الإسلامية أولا، ثم أقدم أجمل التهاني والتبريكات للرئيس التركي رجب طيب أردوغان ولحزب العدالة والتنمية، حيث احتل مرة أخرى المرتبة الأولى في الانتخابات المحلية. ولا يفوتنا ذكر الشعب التركي الأبي الذي لا يزال يدعم رئيس الأتراك والمسلمين رغم أنف الأعداء ومؤامراتهم ورغم ظروف اقتصادية قاسية. فقد حقق الشعب التركي أنه يدعم أردوغان لا لمصالحهم ومطامعهم، بل الدعوة المباركة ولدعم الإسلام والمسلمين. فهنيئا لك يا أردوغان، فأنت بطل الإسلام والمسلمين وأمل المستضعفين في كل مكان، وأنت من يدعم مئات الآلاف من السوريين والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها. نتمنى لك التوفيق والنجاح دائما، لأن نجاحك لا يقتصر عليك وعلى شعبك فحسب، بل هو نجاح الإسلام والأمة الإسلامية برمتها. فأنت من يدافع عن القدس المحتلة، وأنت من يكافئ عن المسلمين العزل، وأنت من يئن إليه المسلمون في سائر البلاد المحتلة. يا بطل الإسلام، لست وحيدا في هذه الدعوة المباركة، بل الشعب الباكستاني معك، ونحن طلاب المدارس ندعو لنصرتك يا أردوغان. فهنيئا